منها، لان المنطقة مسكونة كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك مسدود بقطعة سيم. قصيت انا السيم وعلى الجسر مشينا، واول ما مشينا الجسر تحرك فينا. ركضنا احنا بسرعة، عبرنا على ذيك الصفحة، شفنا مدرسة مهجورة وكل البوب فيها مفتحة. شفنا احنا مقبرة، شفنا ناس مبترة، شفت الجثث متناثرة، يمكن فقدت الذاكرة. شفت اسمي الرسم على الحيط بلون الدم، شفت صاحبي منصدم ويأشر على الاسم. فجأة القاعة اهتزت فينا، فجأة كتفت رجلينا، حسيت انتهينا، ركضنا واستخبينا. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. عمر، طلعنا من هذا المكان بسرعة، الشياطين ملتمة، ترى راح تصير بينا خرعة. مكان مسكون، احس نفسي مسجون، والدنيا هسه غربت علينا، راح يخون. امام، لحظة شوي، ترى افكاري مشدودة والدنيا صارت ظلمة وكل المداخل مسدودة. امام، اتبعني، خلينا نكمل للاخير، والمصير هو واحد اكيد راح يصير. اكو واحد يلمس لي ويقول لي ما راح يطلعون. عمر، امشي بسرعة، احسهم ورانا يمشون. هذيك مو باب، تعال خل نفوت بيها، خل نفوت بسرعة ونشوف شنو تاليها. طبينا من الباب، يا ريتنا ما طبينا. شفت ثاني هيكل عظمي متوجه علينا، ضربته اني دفرة، بس بداخلي عندي خرعة، جريت امامه من الغرفة طينا بسرعة. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. ركضت ويا عمر لحد ما ابتعدنا عنه، مشينا احنا بسرعة على الباب اللي جينا منه. وصلنا يم الباب، لقينا الباب مسدودة. نظرت لي فوق، شفت في فتحة موجودة. عمر، ساعدني، تعال خلينا نطلع منها. اصعد على اجتافي، تصعد على اجتافي، تصعد على اجتافي واطلع، وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. جيت برجلك للموت، اريد اسمع لك صوت. This is Cinema Production. This is Cinema Beats Production. قررنا انا وصاحبي نبحث عن الكنوز على منطقة مقطوعة قريبة من.